السلام عليكم بنات الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله la vidéo تلقاكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. فيديو جديد ونهار جديد من محل شي اسيا. اليوم ان شاء الله باذن الله غيكون فيديو vraiment زوين. غنبداو من 99 درهم، غنشوفوا السبرديلات اللي من les commentaires، واتساب، انستغرام، تيك توك، كلشي بغاو les espa. Donc كاين واحد l'arrivage باقي يلاه دخل المحل، une fois غيدخل غن partager معكم نتوما الاولين حتى قبل ما ن présenter. كيف ما العادة محل شي اسيا ابدع من جديد. كاينين les sacs classe sport وغنبداو من 99 درهم، وغيكون ان شاء الله باذن الله موديلات غاية في الاناقه. وبلاتي غنختموا la vidéo بواحد l'arrivage اللي ما شاء الله تبارك الرحمن قد ما كيخرج بالجملة والتقسيط. ف les escarpins اللي بزاف منكم اولا صنيديرات، واحد الصنيديرات واعرين ديال la marque Yves Saint Laurent، فنين فنين فنين، شي حاجة زاز vraiment واعرين. كنا دخلناهم قبل، ماشي اول مرة يدخلوا، وكانوا تسالاو ما شاء الله، وكنتو بزاف demandé تو ليا عاوتاني arrivage جديد. فانا علاش تعطلوا؟ حيتاش كانت مصرة على la qualité، حيت بما انني كندوزهم ثمن هابط ف vraiment كنت مصرة انني نجيب لكم ديك la qualité de luxe اللي كتقلبوا عليها، surtout الرجيلات. البنات، ما تغامريش مع الرجيله ديالك، ما تلبسيش n'importe quoi، حيت الرجيله هي اهم حاجه، فكتخليك دائما مرتاحة لا في الخدمة ولا انت خارجه ولا رجيلاتك اهم حاجة في اللبس. صافي، هذه خديها من عندي نصيحه. نبداو على بركة الله، وما توفيقي الا بالله، عليه توكلت واليه انيب. غندوزو بالزربه ولكن غنشوفوا اروع ما كاين في صيحات الموضه. فغنبدا لكم السيكه الكبار، هادو غندوزهم فقط ب 99 درهم في اطار غنعطيكم سليعه liquidation. صافي، هاد la couleur فيها شي 10 الحبات من نصيب 10 السيدات. شوفي حكيمه. صافي البنات، donc 99 درهم، كنهضروا على هرس دك وكنعطيك انا la première qualité، la hausse certification، وريقاتها داكشي top à la hauteur، ما شاء الله، فنه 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 فنه، top du top. شوفوا لي ال finition كيفاش دايرة et la bandoulière هكا tellement ajustable، خديمه totale، هذا ال finition top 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 و 99 درهم. صافي، عندي هاد la couleur هادي وعندي comme deuxième couleur هاد la couleur، حتى هي ما بقاش فيها الصراحة شي حاجة كثيره، mais bon تنهضروا على اخر القطع، 99 درهم، اللي باقي ما استفدتش من la marque Louis. وفي le sac الكبير هذا camel، mélange de camel مع هاد سميتو، مع هاد les détails هكذا اللي جايين، وعليكم السلام، اللي فيهم هاد le beige مع هاد la touche اللي كيجي artisanal، هذا la touche artisanale تجي vraiment زوينه. الكلمات تيهربوا ليا حيت عندي بزاف الحوايج باغا ن partager هم معكم، وراه كنهز كنحط البنات، غير باش تعرفوا كنهز كنحط. صافي، donc عندي عاوتاني هاد le petit sac اللي كتسولوني عليه 150 درهم. صافي البنات، donc هذا كياتا ب 150 درهم بهاد la finition هادي وبهاد الزاز والحلاوه، حتى هو كيجي فيه la housse et la certification، اللي بغاتو دير ليه capture d'écran. Sinon عندي في les sacs، غنبقاو في les sacs، غندوزو les espa، ياك؟ يلا خليكم معايا. عندي marque الفخامه، la marque Hermès، هذا داز غير ب 250. البنات اللي باقي ما استفداتش من marque الفخامة فراها كدوز ب 250 درهم، à ne pas rater. البنات، انا غنوريكم les couleurs ديالهم كاملين، قفيل، الساروت، certification، الوريقات، كلشي هو هذاك. صافي، donc اللي بغات تكمل la collection ديال Hermès ب 250، اقل من ثمن الجمله. La bandoulière غير مقاده لهم. البنات، غادي نحاول اني نسرع، غير حاولوا تركزوا معايا وقولوا لي شنو عجبكم باش ان شاء الله باذن الله توصلوا بالامانات ديالكم. Les escarpins و les espas غيكونوا في اخر فقره في la vidéo، غير خليكم معايا البنات، شوية الصبر، ان شاء الله غتشوفي كلشي. Alors فيه la couleur bleu ciel، ياك؟ فيه، انا غنجبد لكم les couleurs وحيده بوحيده. عندي ال beige ال nude ديالو 250. البنات، تنقول لك 250. نبعد لكم شوية الكاميرا غير باش نعطي شوية ال sac l'espace اللي تقدروا، نعطي شوية l'espace باش تقدروا تشوفوه مزيان. صافي، donc راني شوية coincée في هذه البلاصة ولكن ان شاء الله غنوريكم كلشي. اهم حاجة انك تشوفي les modèles كاملين، فكتقدري انك ان شاء الله تختاري شنو بغيتي. Donc 250 درهم. كاين فيه عاوتاني la couleur orange، effet croco في جنيبات، هذا effet croco ماشي effet serpent، هذا effet croco، effet vernis مع هاد الثوب هذا. La matière ما تخافي منها ما والو، لبسي وعاودي، vraiment لبسي وعاودي، qualité واعرة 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 كيف ما في l'original. و 250 همزه، à ne pas rater. اول مرة تيهبطوا لهاد le prix وال série de les couleurs، ال rose ديالو et la dernière couleur. مثلا كنزرب، صافي، فيديو اللي ما خفيف ظريف. وفيه حتى ال marron، voilà، شوفي ليا la touche شحال فنه ما شاء الله، argenté، les détails du top. Donc 250، وتبارك الله ما شاء الله الحلاوة في السويكات. اذا عندنا la marque Michael Kors، فيها هاد le joli sac، شوفوا ليا la coupe شحال فنه، هذا باش زويون classe et sport، عنده et la bandoulière et la chaînette اللي كتجي عاوتاني بال doré، acier inoxydable. هانتي شوفي ليا الفن. من الداخل راه تيجي ما شاء الله كيهز، كتجي هذا la matière ديالو تتجي flexible ومخدومه ما شاء الله. وفيه هاد la couleur وفيه حتى ال marron. هانتوما ال marron ديالو، شفتوا؟ راه البنات شوفوا، كاين سميطه طويلة وكاينه la chaînette. غنوريكم مقاده في هاد la coupe الثاني اللي دخلات دابا. هادي coupe جديدة عاوتاني يلاه دخلات، ماشي بحال هادي اللي وريتكم دابا. شفتوا؟ هادي la coupe طويلة وهادي la coupe شاده بحال وحده شاده الطول والاخرى شاده العرض، باش تفهموها صافي. اما راه نفس les détails، poche في اللور، tissu imperméable، vraiment واحد la touche واعره. حاجة وحده اللي زوينة فيه عجبتني انا صراحة بزاف هي هذا ال degré، voilà، ال degré ديال ال doré، ماشي مشعشع بزاف وماشي طافي، يعني entre les deux، داك ال doré الحلو الزوين الخفيف، فهمتوني؟ en même temps تيجي pratique classe، en même temps تيجي خفيف بعقلو مرزن، ماشي داك ال doré اللي مشعشع بزاف تيجي باين. راكم فهمتوني؟ vraiment زويون، qualité فنه. ال bandoulière هكذا تجي ajustable في الكامل. et من الداخل واحد ال marron ديالو خداتو واحد ال cliente فنه بصحتها وراحتها، كنت غن partager معاكم. كاين stock، داكشي اش تنقولها. صافي الناس وليتو كتفهموني، ما يمكنش. المهم هذا الباج وهذا ال gris noir وال marron راه كاين في stock ان شاء الله. اللي بغاتو تقول لي بغيت ال marron ديالو، صافي. متاكدة بلي كلشي غيبغي ال marron. يلا مرحبا، الف مرحبا. donc le prix 250 درهم وباقل من ثمن الجمله، صافي. ال prix ديال ال gros هذا راه هابط على ال prix ديال ال gros. donc مباشرة باش ما نطولوش اكثر غادي نمشيو les espas. بالنسبة les espas عندي جوج ديال les arrivages. اول arrivage كاين هو هذا، اللي كتبغي شي سبرديله تكون simple اللي غتجيها مع كل شيء. كاين اول arrivage ها هو، ما شاء الله تبارك الرحمن، موديلات غاية في الاناقه. تيجي style ديالهم وال design ديالهم تيجي مخدومين واعرين، وتيجي la couleur très discrète. اهم حاجة من الداخل confortable ورطبه بزاف. normalement دار كيدوزو ب 280 غير باش نقول لكم، mais دابا غيبقاو لكم بقل. la finition top du top ورطيطبه ما شاء الله. ال tissu ديالهم تيجي رطيطبه. شوفوا لي غير من الداخل، très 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 confortable. شوفوا لي الزاز، سلامه، الصحة والراحه، مرحبا. شوفي لي شحال ما شاء الله تبارك الرحمن تتجي رطيطبه من الداخل، تتجي vraiment واعره. وهكا حتى ال mélange de matière مع ال mélange de couleurs عاطي واحد l'effet غزيول بزاف. وراها كتجي la semelle ديال هاد الكومه. شوفي البنات، vraiment la qualité واعره، top في la qualité. بالنسبة لل prix ديالها كتبقى ب 180 درهم عوض 280، غتبقى لكم فقط 180. هذه فيها promotion وعندي فيها les couleurs، صافي. donc هذه فيها les pointures من 36 حتى ل 40، صافي. غير صيفطوا ليا الموديل اللي بغيتوهم على pointure وان شاء الله تستافدوا منهم. donc اول couleur عندي هي هاد ال beige nude. شوفي موديلات اللي هي اسبا، وفي نفس انا هادو vraiment موديلات حماقيت عليهم حيت كيبان style ديالهم، ال design تيعطي بحال شكل هكا لابسه شي sabot ولا عطي واحد ال design اللي كيجي زويون، يعني شي حاجة انوثيه، فهمتوني؟ المهم ها نتوما، هذه كتجي simple، كتجي خفيفة وغزاله، واهم حاجة رطبه رطيطبه، وب 180 درهم الثمن. هرس دك ديال برا البنات طبيعة الحال، la semelle، الخدمه، finition top. هذا الموديل هذا حيت عارفاكم كتحماقوا على le noir، فقلت علاش لا غادي نجيب لكم le noir ديالو حتى هو، صافي. هانتوما شوفوا لي la deuxième couleur، سيد الالوان عاوتاني en noir فنه. شوفي واقفه، عرفتي؟ تبارك الله، vraiment واقفة ملي كتشوفيها هكا. هذه راسهم الكومة رطبه en même temps، يعني ماشي قاصحة كاع حيت راه عامرة من الداخل. هانتوما شوفوا، وفيها من هنا ال mat وفيها vraiment داك les matières مبدلين ورطبه. اهم حاجة confortable حتى من الداخل، la semelle كلشي هو هذاك، رطيطبه حتى من هنايا doublure، صافي. عندنا هادو ب 180، les pointures من 36 ل 40. اللي بغات شي وحيده دير ليها capture d'écran، voilà. اهم حاجة راحة رجيلاتك، اهم حاجة هي راحة رجيلاتك. وما شاء الله تبارك الرحمن، qualité فنه، 180 درهم. عندي ثالث couleur، واعرين البنات، vraiment واعرين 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 واعرين. عرفتي ال qualité ديالهم ما شاء الله تبارك الرحمن، الرطبه، الرجيله ديالك غتدعي معاك، غتقول لك ما شاء الله على la qualité. على قولة الله اكبر. تلاقاو بعد الاذان. والعودة من بعد الاذان، اللهم تقبل منا ومنكم جميعا. alors وصلنا لثالث لون اللي هو ال beige nude. المهم شي حاجة لي discrète، رطيطبه، خفيفة بزاف، خفيفة اهم حاجه، و 180 درهم. donc فيها هاد le beige nude. هذا كان اول موديل في les espas. غندوزو لثاني موديل حيت كاينين جوج موديلات اليوم ماشي واحد. غادي نمشيو la marque Christian Dior. غادي نشوفوا marque اللي، عليكم السلام، الحمد لله، مرحبا، الحمد لله. غادي نشوفوا marque اللي ما شاء الله تبارك الرحمن فنه. ما شاء الله تبارك الرحمن، فنه. La marque Christian Dior، modèle واعر. هانتوما شوفوا ليا، très très confortable حتى من الداخل، تيجي رطيطب ومخدوم. هانتوما شوفوا ليا la finition، وراه فيه les couleurs غنبارطاجيهم معكم. هذا فيه واحد المفاجاه، انا متاكدة غادي تعجبكم vraiment. هذا cadeau من عندي، غنوريكم. رطيطبه، confortable، كلها مطبوعة على marque Christian Dior. هانتوما كلها بالطبعه د la marque، كلشي، وانيقه في اللبسه. البنات اللي كيحمقوا على شي حاجة اللي رطبه خفيفه، عرفتي البنات، هذه راه عرفتي شهوتي نبقى غير نقيس فيها بحال هكا، ما يمكنش tellement هكا. شوف شوفي شحال رطبه، يعني رجيلاتك غيدعيو معاك. منفسه الرجيله، كتجي ما كتخنقش الرجل نهائيا، en même temps marque، en même temps كتجي discrète وكتجي في اللبسه sport زوينه. يعني كيبغيو يلبسوا sport، vraiment احسن اختيار. الثمن ديالها عوض 380 درهم غتبقى لكم، سمعوني مزيان، فقط ب 180 درهم. صافي، donc 180 درهم البنات، à ne pas rater. هذه فيها واحد ال promotion اللي واعرة واعرة، خاصة بهذا الموديل هذا. بالنسبة les pointures اللي عندي فيه دابا من 36 ل 40، وعندك تقريبا 24 ساعة باش تستافدي منها. صافي، كنهضر على القطع اللي عندي دابا في المحل، حيت راه عندي قطع في المحل كاينين. يعني اللي جات المحل ان شاء الله باذن الله premier arrivé premier servi. قولي اختي اسيا la marque ديال Christian Dior les espadrilles راه غتلقاوها ان شاء الله باذن الله هنايا في stock. جي مرحبا، هزي وقيسي وخودي. اللي بعيدة صيفط لي دغلا ولا pointure ديالك. اللي صيفطت لي الاولى غنصيفط ليها، وراه كتلبس la pointure، يعني كتلبسي 36 ف 36، 37 وكذلك. يعني سيري ليا مع la pointure ديالك البنات. وعندكم ما شاء الله، عرفتي شحال رطبه؟ راه ما يمكنش، vraiment انا كنحمق على هادشي اللي رطب. كتلبسيهم بحال هادو، عرفتي هادو شنو كيطرى لك فيهم؟ بحال هادو كتبقاي vraiment كتلبسيها وكتبقاي تلبسي شي حوايج اخرين، بعد كترجعي ليها وتعاود ترجعي ليها. كاين شي حاجة ما كتسخيش بها تحيديها، كتبقاي ديما تلبسيها chaque jour، و qualité واعرة بزاف. المهم البنات، حماقيت عليها، بغيتكم تستافدوا منها وما بغيتكش تجيو تلقايها سالات. هذه هي la question علاش كنهضر دابا. فحاولي انك تصيفطها ليا في الوقت. درت لك ب la couleur noire ديالها 180. راكي سمعتيني مزيان، راني قلت 180 درهم. وعندي les couleurs غنوريك، عندي فيها le noir. La deuxième couleur اللي كاينه فيها هي هذه، غنوريك vraiment les couleurs. شوفي، vraiment واعرين. ما بغيتش نهزها حيت الا تبريزونطات راه ما غاديش تلقاو البنات les pointures كامل، surtout الجمله. Donc 180، la couleur beige، هذه فنه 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 هذه. ف vraiment هاك، ف vraiment فنه، ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفي هي la finition كيفاش دايره، خطيره، واعرة ما شاء الله، وكتحمق في اللبسه. Donc 180 درهم، à ne pas rater البنات. صافي، شوفي غير الرطوبيه كي دايره. اهم حاجة la semelle د الگومه واعره، la gomme واعرة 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 واعره. 180 درهم. La troisième couleur اللي كاينه هي هذه. هانتوما ما شاء الله تبارك الرحمن، موديلات الفخامة تنادي، qualité واعرة بزاف البنات. هذه la couleur grise هي la couleur الثالثه، تجي la couleur عاوتاني فخمه، شي حاجة top du top، luxe ديال السلعه، وغير ب 180. صافي، رطيطبه بزاف، tellement هكا رطيطبه، فخامة في اللبسه وانيقه جدا. يعني كتلبسي شي حاجة اللي haute gamme. عندك طبعا من جوج ديال les faces. Voilà، عندك la quatrième couleur، حيت راه فيها واحد اللون رابع. Toujours Christian Dior، هو اللون اللي كطلبوا بزاف ديال ال bleu، هذاك اللوين ديال ال bleu اللي كطلبوا ليا بزاف، فها هي. صافي، donc راه ما شاء الله تبارك الرحمن، كنهضروا على اربعة الالوان و les pointures من 36 حتى ل 40. صافي، وب 180 درهم. صافي البنات، 180 درهم، تحطيم الاسعار والجودة العاليه، وكنهضروا على Christian Dior. Voilà، يلا بصحتكم وراحتكم. الارسال الى جميع مدن المغرب. كانت هذه الفقرة ديال les espadrilles اللي بزاف منكم كيتسناو فيها. غادي ندوزو الفقرة الثالثة في الفيديو، اللي هي غنشوفوا فيها les sandales ديال la marque Yves Saint Laurent. بالنسبة les sandales Yves Saint Laurent، عندي فيهم صنيديله العجيبه، الفنه، الغزاله، اللي ما كاينش شي سيده ما كتحمقش عليها، surtout les fans ديال اللي كتبغي ال talon. فشوفي، اهم حاجة كنهضر عليها ملي كنجبد هذا الموديل هذا، اللي vraiment كنقولها بتحمرت الوجه حتى انايا معاكم كاملين، فاللي كنهضر عليه انا دابا هو la qualité. اهم حاجة كنهضر عليها هي la qualité. هاد la qualité اللي كنبارطاجي معاك انا هي اللي كتلقاي ب 800 درهم، 700 درهم، كاين اللي كيبيعها ب 1000 درهم. عرفتي علاش؟ حيت فيها les qualités. بغيتكم vraiment تركزوا معايا في هاد la partie. عاشقات هاد les sandales د Yves Saint Laurent، انا عارفاهم زوينين وتبارك الله le goût ديالكم زوين، ذوقكم غزال، ولكن ركزوا معايا البنات في les qualités. راه vraiment كاينه واحد la qualité كتباع، اش غنقول لكم، راه لا اله الا الله. هنا كتلقاي قاصح، عرفتي القدم ديالك راه ما يمكنش يدوز بها حتى demi-journée. حكيمة كضحك. راه ما يمكنش البنات، vraiment هادي غتبان لكم غير من الفيديو بعدا بلا ما تقيسوها. شوفي لي هنا، غيبان لك مبومبي. شفتوا مبومبي البنات. هذه واحد، رقم واحد. رقم جوج، ال talon ديالها، شوفي ال talon مخدوم finition ب les machines. خليني من ال talon، غتلبسيه غيطير، صافي. donc ركزوا معايا في la qualité، حيت راه كان واحد l'arrivage mais ما دخلش نهائيا اللي vraiment ملي كنشك في la qualité فما كندخلش شي حاجة ماشي هي هذيك. راكم عارفين يا البنات، الحاجة اللي ما جربتهاش راه ما غنبارطاجيهاش معاكم واخا من عندي. عرفتي علاش؟ حيت ما شاء الله تبارك الرحمن، هذا le noir. هذا تحت تحت. تحت اين واحد هذا؟ تحت منه، لا، تحت منه كاين beige و gris. الباج. لا، اللي تحت منه. الى اللون هذا هو هاك. ما تشوفوش هو هذا. هاك. لا لا لا، كبير هذا ماشي، لا لا، الاخر خويا اللي فيه ال noir، عرفتي علاش؟ هذاك وقيلا كاع ما بقى. كاين فيه هادو، هاك. اه. هاك. عطيني ال noir. اختاري اين couleur بغيتي. بغيت الكحل. je pense ما بقاش. بغيت الكحل ديالو. ما بقاش، لا. والو كحل. لا، ما بقاش le noir فيه هذيك les couleurs. صافي البنات، صافي، ركزوا معايا مزيان في la vidéo، mais surtout ملي كنقول هذا الشيء vraiment كنبرد على هادشي. vraiment البنات، vraiment هادي كان خصني ضروري نوصلها لكم، حيتاش la qualité هي اللي كدير الفرق. ملي كنهضروا على همزه فاكيد كنحطوا la qualité رقم واحد. ملي كنهضروا على واحد الحاجة بلي بثمن زوين، فملي كنقارنوها ب la qualité ديالها تتبقى ثمن زوين. اما الا كانت la qualité هابطة وكان الثمن هابط، فاش اش من اضافه كاينه؟ اي حاجة qualité هابطة راه الثمن ديالها هابط، هادي باش نكونوا صريحين. mais sinon نساليو، نسدو هاد ال parenthèse ونهضروا على هاد le modèle هذا. وبغيتكم تعرفوا بان في محل شي اسيا حاليا راه كاين، voilà، اللي بغات sur commande، اللي بغات زعما نصيفطوه ليها، اللي بغات تجي ليه المحل، مرحبا، راه عندنا في المحل. donc جي قيسي على خاطر خاطرك. بالنسبة حاليا، كنقول حاليا وكنعاود نقول حاليا، ياك؟ شنو اخر؟ le prix ديالو 450، انا كنبيعو ب 450، ثمن الجمله. اللي غتقول لي اختي اسيه بغيت الجمله، ثمن الجملة هو التقسيط، صافي، الجملة هو التقسيط. خديتي وحده بحال خديتي 10، حيت البنات الثمن ديالهم اكثر من مناسب. voilà، يلا ركزوا معايا، كنهضروا على ال haute gamme، 450 درهم، à ne pas rater. فيهم les pointures 36، فيهم 36 الباس، كاينه 36 ياك، حيت الرجيلات الصغيورين تيبغيو ال talon، 37، 38، 39 و 40، في من 36 ل 40، صافي. donc عندي la couleur bordeaux، effet vernis، la qualité top du top، ال haute gamme بحال l'original. عندي واحد la deuxième couleur، فاكيد غتكونوا عرفتوها، سيد الالوان، حتى هي عندي فيها les mêmes pointures، فمن 36 حتى ل 40 وبنفس الثمن 450 درهم. وغير صيفط لي la pointure ديالك توصلك حتى لعندك، ومن الاحسن تقيسي، يعني هذه نصيحة من عندي. voilà، صافي، ما شاء الله تبارك الرحمن، ال haute gamme في السلعه، الفخامة في الموديلات et surtout la très très bonne qualité من محلكم، محل شي اسيا. هذا واجب انك تاخدي la première qualité وهمزه، حيت ما كيديرش هاد الثمن، صافي البنات، حيت كيدير كثر. donc هادشي اللي كاين حاليا كاين. عارفه بحال هاد les modèles هادو كتبغيو هكا تستافدوا من وقيته اللي كيكونوا هكا العواشر، mais اللي كتبغي تستافد من الهمزة فكتاخدها وكتكون وجدات قبل، يعني كيجي كتلقاك واخد الصنيديله ديالك، حيت بحال هادو راه ما كاينين، ما كيطيروا البنات، كيفاش نقول لكم. و voilà، هادشي اللي كاين. انا يعني اللي عليا نبارطاجيو معاكم، واللي عليك الا اقتنعتي بالحاجة تاخديها. وفي محل شي اسيا راه هادشي اللي كاين، الحمد لله. دائما المفاجات كيتسناوكم، كاينين وغيكونوا ان شاء الله باذن الله. فخليكم معايا، كونوا معايا à jour، على القرص نحط شي حاجة راكم معايا ان شاء الله باذن الله. وشكرا لكم جزيلا الشكر على حسن المتابعه. الفيديو اليوم خفيفة ولكن فيها ما شاء الله le max، فيها سلعه زوينة اهم حاجه، وشي حاجة اللي راقية في الجودة ديالها. شكرا لكم مرة اخرى على حسن المتابعه، كنتمنى الفيديو تكون عجبتكم، ما تبخلوش علينا ب les commentaires. شكرا لكم بزاف على الثقة ديالكم في محل شي اسيا، محلكم هذا. كنتمنى لكم امسية سعيده، وكنضرب لكم موعد في لقاء قادم ان شاء الله باذن الله. الله يمسيكم على خير والسلام عليكم ورحمة الخير. السلام عليكم البنات. هذا الفيديو ديال النعت ان شاء الله ديال محل شي اسيا لوكس اللي كاين حدا سوق نموذجي شريفه. هنا البنات كيف ما كتلاحظوا معايا، هذه كيوتو، هذا امتداد 2 مارس، تقاطع ديال امتداد 2 مارس و شارع القدس. يعني البنات اللي جاي، الناس اللي جايين من سباته، من هنايا la CNSS، شارع القدس، البنات راه غادي نقرب ان شاء الله باش يبان لكم النعت بالضبط. والناس اللي جايين من المدينه، امتداد 2 مارس، راه تما البنات غتلقاو الطاكسيات اللي كيحطوا، طاكسيات البيضين اللي كيحطوا في عين الشق حدا كيوتو. انا البنات غندير لكم النعت بالتفصيل ان شاء الله، تجيو ان شاء الله حتى المحل مقصدين، ومرحبا بكم. هانتوما البنات، هذا هو التقاطع هنا فين داروا داك ال busway. هنا التقاطع البنات، ها الناس اللي كيجيو من سباته من هنايا. هانتوما البنات شارع القدس هو هذا الامتداد ديالو، هذا امتداد ديال 2 مارس. شفتوا البنات؟ هذه كيوتو، ها هو ماكدو، ماكدو الاناره راه معروف هنايا البنات كيف ما كتشوفوا معايا. هادو هنايا كيف ما كتشوفوا معايا هنا فين كاين الطاكسيات اللي قلت لكم البنات. ها هو كيوتو، هانتوما البنات ها هي كيوتو كيف ما كتشوفوا معايا. غدوروا من هنايا البنات، الناس البنات اللي جايين من الفوق غدوروا هكا على اليسار، اللي جايين من هنايا غدوروا على اليمين. وهنا البنات خليت على اليسار ديالي، هنا خلينا الناس يعني امتداد ديال شارع القدس. غتمشيو نيشان البنات كيف ما كتشوفوا معايا، غتخليو كيوتو هنايا على اليمين ديالكم وغتمشيو نيشان على شارع القدس. شارع القدس البنات راه معروف كيف ما كتشوفوا معايا. هانتوما كاين هنايا المحلات هنايا في شارع القدس، هنايا معروفة البنات، كتلقاو هنايا كتبيه، تامينات المغرب. شفتوا كيف ما كتشوفوا البنات راه معروفين هنايا. غتبقاو غاديين نيشان، هذا شارع القدس، يعني غتبقاو غاديين tout droit نيشان البنات كيف ما كتشوفوا معايا. هانتوما المحلات هنايا في شارع القدس، هانتوما شفتوا النعت بالضبط، يعني باش تجيو نيشان التقاء هنايا ديال. وهنا البنات غتلقاو ماجوريل اللي كنعت لكم بها دائما، ماجوريل التقاء ديال شارع الداخلة هنايا. هنا غتسولوا على شارع الداخلة غدوروا على اليسار، غتلقاو ماجوريل البنات شارع الداخلة، غدوروا مع شارع الداخلة، غتخليو ماجوريل هنا وغتمشيو نيشان البنات. هذا هو النعت بالضبط ديال محل شي اسيا لوكس. من هنايا البنات كيف ما كتشوفوا معايا ماجوريل راه كاينه حداها كافي شرم الشيخ، راه معروفة بزاف. شفتوا البنات؟ هذه هي هاد ال repère هذا راه باين في شارع القدس، راه واضح. غتمشيو نيشان، غدوروا على اليسار، تمشيو نيشان غادي نيشان البنات كيف ما كتشوفوا معايا. هنا غتلقاو بيم، ها هي غتلقاوها هنايا. غتبقاو هاد الدورة الاولى، لا الدورة الثانية غتلقاو ال marché. هنا البنات راه هنا كاين ال marché. وهانتوما البنات كيف ما كتشوفوا معايا نيشان مع شارع الدخلة، غتلقاو هنايا وافاكاش، غتلقاو هنايا يعني ها هو ال marché، هو هذا السوق نموذجي شريفه، هو هذا البنات. حنا فين كنتواجدوا البنات؟ كنتواجدوا ماشي هذا المدخل واحد، حنا كنتواجدوا في مدخل جوج، يعني غتمشيو نيشان مازال. الدورة الثانية كيف ما قلت لكم غدوروا على اليمين هنا البنات، يعني غتلقاو هنايا مجزرة، شفتوا ها هي على اليمين هنايا، يعني المدخل الثاني غدوروا على اليمين كيف ما كتشوفوا معايا. هنا البنات فين كاين المحل كيف ما كنعت لكم دائما، راه هو البنات المحل. ها انتم ندير لكم ال zoom، محل شي اسيا لوكس en face مع en face البنات مع المدخل جوج marché شريفه. ومرحبا بكم البنات، هذا هو نعت محل شي اسيا لوكس. حتى لهنا مرحبا والف مرحبا، مع السلامة. وهانتوما البنات ندير لكم التتمة، واخا هنا وقفت هكا باش يبان لكم النعت بالضبط. كان ملي كنت جاية انا، يعني هنا البنات شارع الداخلة اللي دخلت معاه، الدخلة الثانية كيف ما قلت لكم شارع القدس كانت الدخلة الاولى، لا الدخلة الثانية كدوروا على اليمين نيشان هنايا. هذا هو السوق نموذجي شريفه، marché عين الشق اولا marché الشريفة باش معروف بزاف. هذا البنات الباب الصغير المعروف، الباب ديال الحوت ولا ديال الدجاج الصغير، مدخل جوج، سولوا على مدخل جوج en face مع المدخل جوج البنات غتلقاو المحل اللي هو هذا. ومرحبا بكم والف مرحبا البنات، هنا غتلقاو اي حاجة زوينة وبثمن زوين و la qualité زوينة. ومرحبا والف مرحبا البنات، هذا هو محلكم محل شي اسيا، كنرحب بكم في اي وقت. كنذكركم بتوقيت العمل البنات، المحل كيحل جميع ايام الاسبوع، يعني الايام كاملين باستثناء يوم الجمعة. نهار الجمعة البنات كنكونوا سادين، راه ال marché كله كيكون ساد. بالنسبة لتوقيت العمل كنحلوا مع 10 وكنسدوا مع 7:30 البنات. الارسال كنديروه لكازا والجميع مدن المغرب، وكيكونوا بعض التسهيلات الجالية المغربية عفوا. ومرحبا بكم كاملين، هذا هو محلكم، محل اللي كيرحب بكل سيده عاشقه للاناقه. ومرحبا بكم دائما، ثمن زوين و la qualité متميزة، ومع السلامة.